بيستخدم العديد من الفنانين الحرف العربي بأعمالهم الفنية، فيا ترى هل بيتم هالشي على مستوى اللاوعي أو في سبب أكبر وراء رؤيتنا لهالرمز بتكرار؟ خلونا نحكي عن الحروفية. ظهرت الحروفية كرد فعل للتغيرات الثقافية والسياسية اللي حدثت بالعالم العربي خلال القرن العشرين، حيث سعى الفنانون للتوفيق بين تراثهم وتحديات الحداثة. بعد الحرب العالمية الثانية، معظم الدول العربية بدأت تحصل على استقلالها، وانتشرت المشاعر القومية العربية على نطاق واسع. هدف الفنانون لإحياء وإعادة تفسير أشكال الفن التقليدي بسياق معاصر عبر استكشاف موضوعات الهوية والروحانية والإرث الثقافي. استخدام الحرف العربي بدأ كتجارب فردية خلال منتصف الأربعينيات والخمسينيات من القرن العشرين، لكن بالستينات تحول لتيار شائع وجذب عدد كبير من الفنانين العرب، حتى صار لكل دولة عربية مجموعة من الفنانين بيستخدموا الحرف بأعمالهم. بالسودان أنشئت مدرسة الخرطوم القديمة، واكتسبت طابع مميز جمعت فيه الزخارف الأفريقية والخط العربي. وبالعراق تأسست جماعة الرؤية الجديدة بهدف خلق أسلوب فني أكثر حرية وفردية بشجع على استخدام التراث والتقاليد. كمان كان الفنان شاكر حسن آل سعيد أحد الفنانين المؤسسين لجماعة البعد الواحد، اللي ضمت عدد من الفنانين المتميزين اللي تمحورت أعمالهم حول استخدام الحرف. الفنان السوري محمود حماد أحد أعمدة الحروفية بيقول إنه استخدام الكتابة بالفن التشكيلي بيستند على حركة اليد العفوية بعيداً عن القواعد الكلاسيكية، فبالنسبة له الكتابة التجريدية بهالأعمال لا تحمل مضامين أدبية، بل هي رموز لتمجيد اللغة العربية. استكشف الفنانون الإمكانات الجمالية للنص العربي، وغالباً ما قاموا بدمج الحروف والخط بلوحاتهم بطرق مبتكرة وتجريدية، وجربوا أساليب وتقنيات ومواد مختلفة لإنشاء تركيبات ملفتة بصرياً. ممكن للحروف إنه تشكل كلمات أو أبيات شعر مثل هالأعمال لإتل عدنان ومنى السعودي، أو ممكن تستخدم كزخارف مجردة تتفاعل مع أشكال أخرى مثل أعمال الفنان رافع الناصري. وممكن كمان تتكون اللوحة من حرف واحد أو من أنماط مكونة من حروف متكررة، أو حتى تتضمن تكوينات هندسية بطرق معاصرة للخطوط المعروفة. بطريقة مختلفة عن كل اللي ذكرناه، بيستند أسلوب الفنان الجزائري رشيد قريشي بالكتابة الاستبهامية أو الكتابة بلا معنى، واللي هي سمة ميزت الكثير من أعمال الحروفية، حيث بيستخدم أنماط خطية عالمية الطابع وإيماءات وأشكال بصرية للغة المكتوبة لإثارة شعور وعمق أكبر بالمعنى. ويبدو إنه في إجماع بين الفنانين ومؤرخي الفن والنقاد العرب على إنه الفنانة العراقية مديحة عمر كانت من أول من استخدم الحرف بشكل تجريدي بالفن العربي المعاصر عام 1945. وبتوصف مديحة عمر عملها بأنه محاولة لتحرير الحرف العربي من قيوده اللي بتحصره ضمن التصاميم الهندسية، وبتخلي وظيفته فقط توصيل المعنى وملء الفراغ، فالحرف بالنسبة لها جميل بحد ذاته. وعلى عكس الخطاطين اللي ممكن كانوا حابين يبرزوا جمال معنى الكلمة العربية، ركزت مديحة عمر على إبراز جمال الحرف نفسه. وهون مهم إنه نأكد على إنه الحروفية ليست مرادفة للخط العربي، فبعكس الخط العربي تستخدم الحروفية عادة مواد الرسم الغربية بدل القصب والحبر، وغالباً ما بيتلقى الخطاطين نوع من التدريب الرسمي وفق قواعد محددة، في حين بيتمتع فنانو الحروفية بمزيد من الحرية الإبداعية للتجريب بدون استعمال كلمات أو جمل إلها معنى محدد. من خلال استخدامه المعاصر بالفن، تحرر الحرف من دوره بالنص المكتوب، وانفصل الحرف العربي عن وظيفته اللغوية. الفنانة الأردنية ومؤرخة الفن وجدان العلي بتقول إنه كل حرف من حروف الأبجدية العربية بيحمل أهمية جوهرية ودلالات متعددة إلها قيمة بصرية وتصويرية خاصة. وصف مؤرخ الفن شربل داغر من لبنان الحروفية بأنها أهم حركة فنية ظهرت بالعالم العربي بالقرن العشرين، ومع ذلك مصطلح الحروفية بحيط الجدل أحياناً بالعالم العربي المعاصر. برأي البعض، هوية العمل لا يجب أن ترتبط بظهور الحرف العربي فيه، بل يجب أن تعبر اللوحة عن هويتها الفردية من خلال تكوينها وبنائها. ويقال إن الحروفية لم تترسخ أبداً ضمن حركة أو مدرسة موحدة مهما حاول الباحثون تصنيفها. يمكن السبب هو اتباع الفنانين أساليب مستقلة بالتعامل مع الحرف، واللي صعب تصنيف هالحركة الفنية لأنها بتناشد الفنان للاستكشاف الفردي والاستقلالية الفنية. بغض النظر عن اسم وتعريف الحروفية، لليوم منشوف فنانين عرب عم يستخدموا الحرف بمختلف تجلياته واستكشافاته الأصيلة.
أهمية الكلمة المكتوبة بتتجاوز كونها مجرد وسيلة أو أداة للتواصل، بما إنها إيماءات وتكوينات بتدل على أصالة هويتنا وثقافتنا العربية يلي بتجمعنا ببعض. إذا حبيتوا محتوانا لا تنسوا الإعجاب بالفيديو ومشاركته مع أصدقائكم والاشتراك بالقناة. تقدروا كمان تساعدونا بإنشاء محتوى جديد عن تاريخ الفن العربي من خلال دعمنا على صفحة باتريون الخاصة فينا.